با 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 با، والحمد لله، الحمد لله. زلزال، قنبلة كبيره. الحمد لله، المغرب ينتصر على الكاف وينتصر على افريقيا كاملة ويسحب لقب كاس افريقيا من السنغال. السنغال هذه في لجنة الاستئناف. شوف، الحمد لله والف مبروك. وشوف، حفيظ الدراجي هرب درك ودرك وصحافه زيكو، غير دركوا. المهم انتم راكم عندنا في الخامس، صح، دركوا صحافة زيكو. الحمد لله، المغرب ينتصر على الكاف وينتصر على كل المشوشين ويسحبوا اللقب من السنغال، لانه السنغال انسحبت. لجنة الاستئناف هذه اللي داروها، واه، الحمد لله، الحمد لله. والله قاس لجنة الاستئناف هذه اللي داروها، والمغرب كانوا عنده ملف قوي، كان عنده فيديوهات، اوديوات، روينه كامله، زايد رئيس لجنة التحكيم اللي صرح وقال لهم بانه normalement كنا خصنا نجبدوا الصفرات كاملين للسنغال، وكانت السنغال تولي لعبه ب7 وكان المغرب غادي يدير اللقب. والسنغال انسحبت تقريبا 15 دقيقه، تما كان خصو يسيفلي، ولكن هذاك الحكم خواف مع كانت l'entourage وكذا. الحمد لله، اليوم لجنة الاستئناف جاء حسمت اللقب وجابت اللقب للمغرب، ردت اللقب للمغرب، لانه هذا هو العدل، هذا هو كان خصو العدل من ال départ. وهاد المشوشين كاملين اللي كانوا يشوشوا، شوف، ربي يخلص فيكم بالواحد. شوف، المغرب جاب حقه، جاب حقه بالقانون، ماشي جاب حقه بالقانون. وفوزي القجع نستعرف به، والدولة المغربية عندها رجال وعندها رجال خدامين في القانون. هاهم ربحوا الكاس قانونيا. بغاو هما يديروا هذيك البلطاجه ديالهم وحنا والطعمبر ديالهم، قال لهم stop، وكل شيء غادي يتغير من قدام، كل شيء غادي يتغير. اللي عنده شي حاجة يديها، اللي ما عندوش يخليها à part. ما يجيش حتى واحد يحل فمو على المغرب، لانه الناس داروا فيكم الخير، وكلوكم، شربوكم، داروا كل شيء. جيتوا بغيتوا ديروا البلطاجه وتسرقوا الكيسان، وقلت لكم انا كاس مسموم هذا. الحمد لله، ها هو الكاس رجع لمواليه، لانهم يستاهلوه هذا اللقب، يستاهلوه، يستاهلوه، لانهم لعبوا عن جداره واستحقاق. الناس جاها بيلانتي في الدقيقة 66 96 وداروا الضغط على ابراهيم دياز وبغاو ياكلوا ابراهيم دياز. ها هو ابراهيم دياز ولا له حقه. ابراهيم دياز واللعابه كاملين يستاهلوا. الناس بقات تولي شوية النفس، الناس تعيد شوية بخير. علاش؟ شوف، سيدنا رمضان في الاخر. الحمد لله، الحق رجع لمواليه، رجع بالقانون، وكان غادي يرجع حتى في الطاس، وكان مشاو حتى الطاس يرجعوه من الطاس، لانه كاين المغرب كاين رجاله ماشي خوافه، عندهم كل شيء وعندهم اوديوات من كل شيء متسوس. ها تجيو تخدموا البلطاجه، تجيو تعرضوا على المغرب، ها في بلادو وكلكم وشربكم، ها ودار لكم احسن كاس افريقيا اللي بقات في التاريخ. ها تا واحد ما يقدر يدير كاس افريقيا، دار لكم ملاعب عالميه، وتجيو يا السنغال وتخونوا اللقب وتفرحوا به. وفرحوا درك، خرجوا، خرجوا درك، خرجوا، خرجوا، عارضوا ولا روحوا للطاس، روحوا للطاس الا بغيتي، تما يزيد يكمل عليك في الطاس، يزيد يكمل عليكم ويطيحكم كاملين. ومازال العقوبات جاية للسنغال، عقوبات صارمة جاية للسنغال. اللي عنده شي حاجة يقرب، ولا بقات في الفم تسبقوا في الاحداث ومنا، والقجع غير ساكت لكم، القجع غير ساكت لكم وخدام، وانتم تهضروا bla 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 كلشي. راه قال لك فوت على الواد السكوتي ولا فوت على الواد الهارون، كاع تهضروا ها ها، ولكن السكوتي القجع خدام خدمته ونستعرف به، تحية ليه. ها ولكن جيتو بقى تبلبلوا علينا. الحمد لله، ها الفرحة ولات المغرب. علاش؟ لانه فرحه قانونيه، فرحه حقية. شفرتوا الكاس، خنتوا الكاس، ها بمساهمه صحفيين عالميين وتخربيق وكذا، من بغيتوا تشوهوا المغرب. ربي يرجع الحق للناس ديالو، ومازال يجيبوا حقهم كيما في 2015 نهار اللي قلعتوا لهم كاس افريقيا من المغرب، مشاو للطاس جابوا الحق ديالهم. ناس عندهم ناس قانون، ناس يخدموا، ها ناس ماشي ديال دار لك كاس افريقيا 9 ديال الملاعب، وكلك شربك، وجاي في اخر لحظة باغي دير اللقب، صح؟ ها كيفاش؟ ياك ما قالكش اودي مشاو داروا اجتماعات في الاخر، داروا ردوه قانون، ردوه حق، حق هذا حق قانون. كاين قوانين كيما قالت لك la CAF في l'article 84 وكل شيء، يزيدوا لكم كل شيء ب les articles. ها غير قول لي المغرب décide، المغرب décide بالقانون، جاب حقه بالقانون، رجله. والله العظيم الا كنا مريحين. شوف، الحمد لله، خبر طاح، قنبله، زلزال، الحمد لله ارتاحين، الحمد لله. البنادم رجع له الحق ديالو. اخويا دبر مين الساعة ولا دبر فين دير له شي، تجيب له اللقب ديالو، عطي له اللقب ديالو، صافي سالات الحفله، سالات معاكم الحفله. ياك عبروا داروا انهزام السينيغال 3-0. اي d'accord، شوفوا هاد السينيغال واش غادي يدير. ها الطاس، يلا لا ستان فيه ولا دبروا شي ستان، لانه المغرب عنده فيديوهات، عنده اوديوهات. جيتو درتو البلطاجه، بغيتو تهرسوا، بغيتو تعنبروا مدرب ديال هذا، قال لك المدرب ديال السينيغال باب تياو. باب تياو انت جبتها غير في السينيغال، باب تياو خرجتي على السينيغال، باب تياو. ها حفيظ الدراجي، اعلام الزريبه، انتم خرجتوا على السينيغال. اللقب رجع لمولاه، صح صح، قانون. روح ديروا دوك داكو ولا ديروا الزكاوات ولا حرب، واش بغيتو ديروا تحرب ها. ها هما حتى اللي دمروكم. ها هذيك السينيغال غادي يدمروها، علاقاش اللي فيهم الفهامات. السينيغال والاتحاد الافريقي هادو خصهم يدمروا واحد واحد. كاع اللي يدير البلطجه ويبغي يدير راسو خشين وكذا منا غادي يدمر. اللي بغيتو ديروه ديروه. القضية اللي كنتو تستفزوا بها المغرب كملات. القضية ديال الصحراء ها سالات. ها استفز المغرب. المغرب يخدم معاك بالقانون، بلاد شرفه وبلاد الناس ويخدموا معاكم بالقانون كيما عافية راه عليهم قطر، بلاد شرفه. يا صحافة الزيكو يا المبادلين، ها ربي جاب، شوف دارت الكره، دارت كامله، والقجع جمع لكم من التحت وفرتكم كاملين. شنو يكون عندك رجل قوي وتساند وتخدم معاه، لانه رجل قوي عارفكم الدواليب ديالكم وعارفكم اللعب ديالكم. داركم زلزال اليوم، ربولكم كاملين la CAF. ها صبحتوا تجريو، ها ردوا لهم اللقب، يلا ها هيا مرة أخرى تعلموا تنسحبوا باش ما يبقاش هاد الانسحاب وهاد البلطجة ونلعبوها حنا في السوشيال ميديا. عندك شي حاجة ديها في الميدان. ابراهيم دياز بعدا يفرح هاد الليلة هادي مسكين، واللعابة كاملين يفرحوا وتولي شوية الابتسامة ها صافي ارتاحيتو. تخونوا كاس افريقيا، تحشموش، ها تحشموش، ماشي عيب عليكم. اللقب رجع لمولاه، اللقب رجع صح. يلا اي والله العظيم الى عصبتونا. الحمد لله، الحمد لله، يا ربي يا ربي حمدنا وشكرناك في هذا رمضان. يا العواجر طردقت فيكم، طردقت فيكم اصحاب الزيكو وكاف وكذا، نهار كامل نتوما هاي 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 هاي، جري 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 جري، تفركت فيكم. ها شفتوا كيفاش يصرى لكم؟ داروا لكم 9 ديال الملاعب، وكلوكم، شربوكم، رحبوا بكم، مشاو شجعوكم. الجمهور المغربي شجعكم، شجع السنغال زعما في الاول، وشجع مصر وشجع، وجيتوا بقيتوا تضربوا. يلا هضروا قانون، ها الوراقي وفيديوهات، هضر يلا، اللي عنده شي حاجة يديها. اي هضروا، دخلوا مع المغرب يلا. ومازال دركو يا oui، دركو جبتوا لنا اللقب، نقدموا لنا نجيبوا لكم كاس افريقيا 2027 و 28. مرحبا ب la CAF، مرحبا مرحبا بالاتحاد. بل غادي يجيو على قاس غادي يجيو منحنيين الراس، علاقاش درك غادي يوليو المغرب منحنيين الراس ويسلموا على راس المغرب، منحنيين متطئين الراس. هذا هو القانون درك. وداو اللقب يجي بنادم منتطئ الراس للمغرب. ها سيدي المغرب، ها عجبكم دوك الحال؟ هيا سكتوا، هيا تكالماو. الله العظيم سهلة، هبلوا هبلوا، بركة في الدراجة. يا بركة في الدراجة. اللقب مغربي، صح عليكم يا عبد الدراجة، يا صحاب الزيكو، يا لام الزريبة. فرحانين وخرجتوا للشوارع، شو التبهديل، الناس فرحات وخرجت للشوارع وبدا. وبالاخير جابوا الكاس رجعوه للبلاد. ويا شحال واحد الناس فرحات وخرجت للشوارع وتطبل وليالي. رد الكاس ولا ما ردوش فوزي القجع؟ فوزي القجع رد اللقب ولا ما ردوش؟ ومن الفوق اي المغرب ما يتحقرش لا في اندية لا في منتخبات، والايام بيننا. تخدموا خدموا نيشان، ما تخدموش كلشي يشتتكم. قانون قانون، الواقع واقع، والصراحة صراحة. بغيتو تخدموا خدموا، بغيتو تروحوا روحوا، واللي بغى يبكي ها محاكم. راه كاينه الاخرى الفيفا، المقر ديال الفيفا في الرباط. جايين تلعبوا زعما وتنخرجوا صدوراتكم، وواحد فرحان داير live وواحد منا. او لو او يو يو يفرحتوا. شحال زين هذا الكاس هذا، مين نقسم لكم بالله الا شوف تمشي وتولي شحال زين. مشاو ولا، ولكن ردوا الرجال. ما عندهم رجال، اما ما عندهمش ناس، عندهم رجال، رجال خدامين. ها سي يا الشريف، اللقب يولي حتى المغرب، ويديروا تكريم في المغرب، ويعتذروا la CAF بالمغرب، ومرحبا بالكيسان الافريقية الاخرين بغيتو تجيبوهم يلعبوا في المغرب. هذا هو الواقع وهذا هو الحق. المهم هادشي اللي كاين. مبروك على المغرب على اللقب ديال كاس افريقيا. مبروك على الرجل، والله ما جبرت ما نقول. عبد الدراجة اللي لبت بلا نقول وصحافه زيكو اللي لبت ويموتوا. والله الا هاد الليلة يموتوا صحافة زيكو، هاد الليلة يقيسكم المرض. المغرب ابا، المغرب عندهم رجال صحافة زيكو. المهم هادشي اللي كاين. السلام عليكم، تهلاو براسكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله.